طرق توصيل شبكات الحاسبات وطريقة توصيل الأجهزة ببعضها وطريقة التراسل ما بينهم بنسميها النتورك توبولوجي. والتوبولوجيز دي بتعرف طرق التوصيل الأساسية ما بين أجهزة الحاسبات. في توبولوجيز مشهورة في مجال شبكات الحاسبات زي البوينت تو بوينت توبولوجي، الباس توبولوجي، الرينج توبولوجي، الستار توبولوجي، المش توبولوجي. اسم كل واحد فيهم بيعبر عن شكل التوصيل. مثلا في البوينت تو بوينت توبولوجي المرسل والمستقبل بيكونوا هما الجهازين الوحيدين الموجودين على الوسط الناقل، سواء كان الوسط ده وايرد او وايرلس، فهو الوسط ده بيكون مخصص فقط للجهازين دول. النوع ده من الاتصالات بيستخدم في الاتصال مثلا بالنقطة الأخيرة المستقبلة للبيانات ومراكز الاتصالات الموجودة، واللي بتقوم بالاتصال بكل نقطة عن طريق كابل مخصص لهذه النقطة من الاتصال. الباس توبولوجي عبارة عن كابل مشترك متاح لكل الأجهزة إن هي تنقل عليه بياناتها وواصلة لكل الأجهزة من خلال كونكتور أو من خلال توصيلات. كل الإشارات اللي ماشية في الكابل متاحة ومقروءة لكل الأجهزة الموجودة عليه على الباس توبولوجي، وبالتالي بيتاح إن في جهاز يمر عليه إشارات خاصة بجهاز آخر. الكابل في الباس توبولوجي بينتهي بترمينيتورز أو بأجهزة طرفية أو بأطراف علشان تقفل هذه الإشارات الكهربائية وتمنعها من الانعكاس على هذا الكابل. الباس توبولوجي له مزايا وهو بساطته وسهولته في التوصيل وتكلفته القليلة، أما عيوبه فإن هو بيسمح بالتنصت ما بين الأجهزة وبعضها، كمان بيسمح بالتصادم بين الإشارات الكهربائية اللي بتمر عليه. ده بيؤدي إلى البطء في الاتصال عند الباس توبولوجي. ننتقل للرينج توبولوجي، وده الأجهزة بتكون فيه متوصلة بشكل دائري، بحيث إن كل جهاز عايز يبعت لجهاز آخر لازم الرسالة اللي هيبعتها للجهاز الآخر تمر على الجهاز اللي بينه وبين هذا الجهاز، وبالتالي الجهاز اللي في النص بيقدر إن هو يقوم بعملية توصيل الرسالة للجهاز اللي بعده، وبالتالي بيكون في أجهزة مش مختصة بالرسالة بتمر عليها الرسالة. الإشارات بتمر على الشكل الحلقي في اتجاه واحد طول الوقت، إما مع عقارب الساعة أو عكس عقارب الساعة. الرينج توبولوجي زيه زي الباس توبولوجي في مزايا، وهو إنه سهل وبسيط وسريع في إننا نقدر نوصل شبكة في أقصر وقت ممكن، كمان مش غالي في مكوناته. أما العيوب فمسألة إن أنا أضيف جهاز على الشكل الحلقي بتتطلب مني إني أكسر الحلقة وأبتدي أوصل الجهاز وبعدين أعيد توصيل الحلقة مرة تانية، وده بيخلي فيه صعوبة وبيخلي فيه تعطيل للشبكة أثناء توصيل الجهاز الإضافي. كمان لو في جهاز معطل في الشكل الحلقي بيعطل الرينج توبولوجي كلها. كمان نقدر نعتبر ان الرينج توبولوجي بيكون بطيء جدا لو عدد الأجهزة اللي واصلة بيه زاد عن الحد. الستار توبولوجي، وده التوبولوجي الأكثر شيوعا والأكثر استخداما في الفترة الحالية، وده اللي بيكون فيه مجموعة من الأجهزة وفي وسطهم جهاز ناقل للبيانات زي السويتش أو زي الهاب. وده ليه مزايا كتير، وهو إنه نقدر نوصل بالستار توبولوجي أي جهاز إضافي من غير ما نعطل عمل الشبكة زي ما كان بيحصل في الباس أو الرينج. كمان نقدر نعمل مد للشبكة وإكسبانشن بطريقة أسهل. بعض العيوب بتكون موجودة في الستار توبولوجي، وهو إنه لو الجهاز الناقل المركزي اللي في النص وقع أو حصل فيه أي عطل ده بيؤدي إلى أعطال في الشبكة كلها، لكن العيب ده ما بيحصلش كتير ونقدر نعتبره عيب محتمل ومقبول. المش توبولوجي أو التوبولوجي العنكبوتية، ودي بنلجأ إليها لما نكون عاوزين نضمن بجميع الوسائل وصول الرسائل من المرسل إلى المستقبل. في المش توبولوجي كل جهاز بيكون فيه كابل مخصص ليه يوصله بالجهاز الآخر الموجود على المش توبولوجي، وده بيوفر نوع كبير من الاعتمادية، بتكون الشبكة فيه على قدر عالي من الاحتمال لأي خطأ بيحصل. فمثلا لو في كابل اتقطع بيكون في مسارات أخرى ما بين كل جهاز على الشبكة والجهاز التاني نقدر نبعت من خلالها البيانات ونتجنب ونتلافى فيها المرور بالكابل المعطل. الميزة الرئيسية في المش توبولوجي مسألة الاعتمادية العالية، كمان بيكون في قدر من الأمان لأنه بنتجنب التنصت والمشاكل الأمنية اللي ممكن تقع لأي شبكة من شبكات الحاسب. لكن طبعا المش توبولوجي ليه عيب، والعيب ده ممكن يكون صعب شوية على بعض الناس تقبله، وهو إن توبولوجي غالي في تكلفة توصيل الشبكة. تقدر دلوقتي تراجع الفايف نتورك توبولوجيز اللي اتعلمناهم، واللي هم البوينت تو بوينت، الباس، الرينج، الستار، المش، ومزايا وعيوب كل واحد فيهم من خلال الانفوجرافيك الموجود بنهاية شابتر 1.